شنو عندكم في الحومه. هوت من الدار كنشوف انا شنو جبرت هنايا. حنا هاد الضحية هذه غتوقع دائما، ماشي غير اليوم. راه حنا عندنا هاد العمارات عامري بالطلبه، دخل خرج، وكنشوفهم بعيني وما نقدرش نهضر. علاش غادي نهضر؟ باش مش كل غادي، ما كاين لا عساس، كاينه كاميرا. دابا الا كاين شي كاميرا هنا جبدوها لنا، شنو كدير لنا؟ كتبين غير بوله حمراء. دابا الا كنا بغينا نشوفوا هاد الشيء، الناس بعد اللي خلصت عامين ديال ال syndic وكيقول كاين syndic، اين هو العساس؟ اين هي الكاميرا؟ هذا المشكل دابا حاليا. قول السلطة تصرف، قل لا تاخذ لنا الحق ديالها. غير هذا ال motif اللي وقع باش يجي الانسان طالب، شكون اللي كيدخل عنده، شكون اللي كيخرج، شكون اللي هادي، شكون هادي. جبنا لنا غير الكاميرا شنو فيها؟ عامين راه الناس كيطلبوا فلوسهم، والو، العسه والو، الحراسة والو. انا العمارة ديالي حاليا يلا نمشيو ليها دابا نسولوا شحال فيها من كريم، من طالب وطالبه. والفساد والجوانات كيضربوا والكوارو كتشوف بعيني في الباركوات، ما نقدروش نهضروا. عاد كنتمناو نديروا ال syndic ديالنا، وال syndic ديالنا بواحد الصعوبة باش يعطينا هو ال syndic.